أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خاطب لم خل فاضي في خلفي هذه الميمهم خلفهم. سين زبر دال صد دال تو زبر ألف دن سدن فاضي فا ألف زبر جين أو فأغ شين زبر يا شيء فأغ شيء نون كري زبرنا فأغشينا هبش ميمهم فأغشيناهم فاذر فام هبش ميمهم فاهم لم نبر لله يبش با يب فاذر سي يبسي ربش فارو يبصروا نون زبرنا يبصرون واذر با سين زبسا وسا وزبر المدوى وسوا أم تو بيش وسواء أن زبرا لم زبر يا لي علي هذير ميمهم عليهم أم زبرا الزبنون أن أن ذا زبرا زر أنزر تا زبرتا أنزرتا هبش ميمهم أنذرتهم الزبر ميم أم لم زبر ميم لم أم لم هبش نون تن زازر تنذر هبش ميمهم تنذرهم لم زبر الف لا يبش همزة يك ميم زر مي يك مي نون بشوانو يك مينو نون زبرنا يك مينونا